الاخوان والاخوات، نبهكم على واحد المساله، الله يجازيكم بخير، لا تحقرن من المعروف شيئا. قليل كثير ما تقولش راه هذه قليله ما غدير لهم والو، لا، شتي 5 دراهم 5 دراهم 5 دراهم نجمعوها ونصيفطوها لهم، فيها الحمد لله الناس غادي تنتفع منها. عاد زيد القديم، حوايج قدام، احذية قدام، صبابط قدام، اي حاجة كانت والا غادا تنفع. عاد زيد ثاني الفراش، اي حاجة غادا تنفع باذن الله. شتي الميكا، الميكا غادا ان شاء الله ينتفعوا منها. علاش؟ لان كاين اللي غيسقف بها، كاين اللي غادي يديرها، كاين اللي غتدرقهم، يعني غادي تحميهم من الشتاء. على جات الشتاء غادي يكونوا ان شاء الله محميين. وواحد المسالة على الطريق، الطريق الله يجازيكم بخير، المساعدات اللي كتجي كلها كتمشي كتطلع، كتمشي على طريق تحنوت وكتمشي اسني ايجوكاك. ايجوكاك كيوصلوا الناس ايجوكاك كيلقاو الطريق محبوسه، كيحطوا المساعدات لهذوك الناس اللي تما، يعني الناس اللي تما اللي قراب قراب البلاصة المقطوعة هما المستفيدين. دوك الدواوير اللي كاينين تما هما المستفيدين الاكبر، يعني بينما الناس اخرين كاين ما وصلهمش حتى قرعه الماء، ما وصلتهم حتى شي حاجه. من الاحسن الناس اللي جايين من الشمال، من تطوان، من كذا، من جميع ربوع المملكه، يطلعوا على تارودانت direct، طريق السيار تارودانت، تارودانت، ويدوروا يطلعوا مع الطريق اللي دايزه الايجوكاك. هذيك الطريق اللي دايرة تما كاينين ما بين الطريق اللي محبوسة وتارودانت، تما فين كاينين الناس اللي ما وصلوهمش الاعانات. نتمنى الله تعالى يجعل الله تعالى في الميزان ديالكم الحسنات ديالكم. اي حاجة راه غيستافدوا منها هذوك الناس، ما تقولش هذه ولا ما هذه، اي حاجة عندك غادي يستافدوا منها ولو بالقليل. ساهم وان شاء الله غتلقاها ميزان الحسنات ديالك. واحد الحاجه، مسالة اخرى، جزاكم الله خيرا، انا ما نهضرش على l'autoroute ونهضر على كذا. l'autoroute اصلا ملي يكونوا مساعدات ما خصهاش تخلص، بنادم الشعب مساهم والدولة باغا تخلص، هذه وحده. ثاني حاجة هي الناس اللي كتجي يعني الشاحنات محمله بالاطنان ديال المواد الغذائية والالبسه، يعني كل شيء كل شيء، والافرشه وكل شيء. علاش نقيدوا لهم مخالفة؟ واش ال gendarme؟ انا كنحيي الدرك الملكي اللي كاين في الغبرة، اللي كاين تما في الغباريه وساهر على السلامة ديال الناس، وباقي الدرك الملكي دابا في الرومبا كيشد الناس ويلصق لهم مخالفات. شحال من واحد جاتهم مخالفه؟ الناس مسلفين شاحنات، الناس عاطيهم يعني كما كنقولوا الشركة الشاحنة مجانا باش يديو فيها يعاونوا الاخوان ديالنا. هذه راه يعني هذا راه واحد كما كنقولوا زلزال، واحد الحاجة اللي هي كبيره، يعني الا ما تعاوناش هنا امتى غنتعاونوا؟ ال gendarme حقا قيد لي مخالفه، قال ليه وانا ما سوقيش. كيفاش ما سوقكش الشريف؟ ما كنت ماشي مواطن؟ حيد عليا دابا ديك المسالة القانون وكذا وكذا. الناس هازين مساعدات، خصك تساعدهم يدوزوا، خصك تقاد لهم الطريق يدوزوا. حنا الله المستعان، حسبنا الله ونعم الوكيل. ونتمنى من الله تعالى هذه الاذان الصاغيه توصل الناس اللي جايين من الجنوب، يعني الناس اللي جايين من الجنوب يدخلوا على تارودانت ويديروا، لان هذه من تارودانت حتى القطعة ديال ايجوكاك راه كلها محبوسة، وهذوك الناس ما وصلوهمش مساعدات. ونتمنى من الله تعالى يكون هذا الفيديو انه يكون توعيه للناس اللي جاية من مناطق اخرى، لان الناس كتعرف غير تحناوت ويدوزوا على اسني ويمشيو، وهذيك راه الطريق محبوسة وغيستافدوا غير هذوك الناس. وتحياتي لكم، ونتمنى من الله تعالى ان يجعل هذه الاعمال في ميزان حسناتكم يوم نلقاه. ونرجو يعني السلطة يعني تسهل الامور مع المواطنين باش يوصلوا هذه المساعدات. وثاني حاجة كنطلبوا المغفرة والتواب لهاد الناس اللي ماتوا، والله يرزقهم الفردوس الاعلى يا رب العالمين، لان القضية شوية حتى الاطفال انهم تلاميذ، يعني تلاميذ صغار مات، الكبار مات، الصغار مات، جميع الفئات. اللهم اغفر لهم وارحمهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم وابدلهم دارا خير من دارهم واهالي خير من اهلهم يا رب العالمين. اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم ارحم موتى المسلمين، امين امين، والحمد لله رب العالمين.